رح نعمل لفائف خبز التورتيا بالفرن. نحتاج خبز تورتيا، نفرد عليها صلصة البندورة، نضيف قطعة سلامي، ولو ما عنا ممكن نحط تركي أو سنيورة أو أي شيء بتحبوا تحطوا. نضيف جبنة الموزاريلا، بنلف الخبزة، وبنقطعها بقطع متساوية. بنصفطها بالصينية. بنرش على وشها جبنة موزاريلا، بندخلها الفرن. هيك بنكون عملنا لفائف تورتيا بالفرن بتشهي.